الحاله تاع اليوم قلت مستحيل ما نبارطاجيهاش معاكم. تبعوا معايا نحكي لكم قصتها. شوفوا عندها تساقط شعر كبير بزاف، قالت لك باللي نجح معاها حتى بخدوي ما والو ما فادها والو. راكم تشوفوا الترسبات اللي راهي في شعرها كي نحك لاغاسين تاع شعرها شتو واش يخرج. قلت لها مادام عندك هذا الترسبات مستحيل الجلده تاع شعرك تتنفس ومستحيل شعرك حيحبس له التساقط. قلت لها هيا نجربوا هذا الشامبوان تاع ليزاس وراح تشوفي كيفاش تنقى الجلده تاع راسك. وتبعوا هذه الطريقه دائما كي يكون عندكم ترسبات في الشعر لازم تجيبوا شامبوان كيما هكذاك سون سلفات. هذا الترسبات هما اللي يخلوا الجلده تاع راسكم ما تنفش، يعني يولي عندك التساقط التقصف مشاكل تاع الشعر كامل يجوا منها. حتى ولو كانت ملتزمه بخطه علاجيه لشعرها مستحيل راح تنجح لها. لازم على الاقل تغسل مره بشامبوان سون سلفات نورمال ودير 2 مرات في السمانه شامبوان سون سلفات كيما هذاك تاع ليزاس مع تقشير الفروه الراس. كيفاش نديروها شاهيناس؟ نحكموا الشامبوان تاع ليزاس اللي والمنا على حسب النوع تاع شعرنا نديروا له شويه قهوه من غرفه قهوه ولا 2 وتوزي كامل على شعرك. واذا كان شعرك جلده تاع راسك يعني صحيحه تتحمل احكمي بالشتاء تاع السنان. شوفوا بعد ما غسلنا لها بشامبوان تاع ليزاس شوفوا لاغاسين تاعها كيفاش راهي تبريك. تشوفوا توصح تقولوا شعرها قوي بصح نتوما يبان لكم قوي. شعرها ايماجيني ديروا يدكم ويجي هكذا في يدنا تساقط بزاف رهيب. شوفوا بعد البروشين كيفاش شعرها يولي يلمع. دوكا اي خطه علاجيه ديرها لشعرها واي تخاتمون ديروا لشعرها راح يستفاد شعرها. واكيد قلت لها لازم كي تغسلي بشامبوان سون سلفات تاع ليزاس لازم تستعمليه معاه ابخي شامبوان وباش ما يجوهاش ترسبات تغسل مليح لاغاسين. علمتها وفهمتها كيفاش تغسل لاغاسين وموراه في الاطراف تابليكي هذاك الشامبوان ابخي دير الماسك تخليه 10 دقائق وتشلل شعرها. هما عندهم 3 انواع كما قلت لكم وانا نصحتها بهذا النوع هذا اللي والم شعرها. عطيته لها قلت لها ديري كابتور ديكرون وروحي جري شريه. مي القرعه اللي غسلتها بها عطيتها لها من عندي قلت لها اديها معك للدار وجربيه. دوكا بعد ايام يعني نقولوا هكذاك 15 يوم ولا نص رمضان راح نرجع لكم بالخبر ونخلي لكم هي ترجع لكم رايها على الشامبو هذا وتختموا ولا تطهوا.